البند الرئيسي الأخير في المواصفة هو بند متطلبات نظام الإدارة، وده بيناقش المتطلبات العامة للنظام الإداري لمقدمي خدمات اختبارات الكفاءة، وبيوصي إن يجب على مقدمي اختبارات الكفاءة إنشاء وتوثيق وتنفيذ وتحديث نظام الإدارة ليفي بمتطلبات المواصفة اللي بنناقشها. كما يجب أن يتضمن نظام إدارة مقدمي اختبار الكفاءة ما يلي: السياسات، المسؤوليات، وثائق نظام الإدارة، التحكم في وثائق نظام الإدارة، التحكم في السجلات، إجراءات التعامل مع المخاطر والفرص، التحسينات، الإجراءات التصحيحية، المراجعات الداخلية للحسابات، استعراض مجلس الإدارة. وكل بند من البنود دي ليها بند فرعي بيناقش متطلباتها. بعد كده يجوز تنفيذ بنود المواصفة 9001 كبديل لمتطلبات الملفات الإدارية زي ما هو الحال في المواصفة 17025. يجب تقديم دليل على الالتزام بتطوير وتنفيذ نظام الإدارة والتحسين المستمر للنظام. بعد كده البند الفرعي اللي بيناقش وثائق نظام الإدارة، يجب أن تحتوي السياسات والأهداف على كفاءة وحيادية ونظام عمل مقدم اختبارات الكفاءة. يجب إضافة جميع الوثائق والعمليات والسجلات المتعلقة بتنفيذ متطلبات المواصفة. يجب أن يتمكن جميع الموظفين المشتركين في أنشطة اختبار الكفاءة من الوصول إلى أجزاء وثائق نظام الإدارة والمعلومات، كل واحد حسب مسؤولياته. بعد كده التحكم في وثائق نظام الإدارة، يجب التحكم في المستندات الداخلية والخارجية المتعلقة بتنفيذ بنود المواصفة. كما يجب ضمان ما يليه: تتم الموافقة على الوثائق للتأكد من كفاءتها قبل الإصدار، استعراض الوثائق وتحديثها دوريا حسب الحاجة، تحديد التغييرات، يتم تكويد الوثائق بشكل فريد، ومنع الاستخدام غير المقصود للوثائق المحدثة. يعني الإصدار القديم لازم يتعلم إنه بقى قديم عشان ما يتمش استخدامه بالغلط. البند الفرعي اللي بعد كده هو التحكم في السجلات. يجب عمل سجلات والاحتفاظ بها لإثبات استيفاء متطلبات المواصفة. كما يجب تنفيذ الضوابط اللازمة لتحديد السجلات وتخزينها وأرشفتها. بالإضافة يجب الاحتفاظ بالسجلات لفترة تتفق مع الالتزامات التعاقدية. المواصفة كمان ناقشت بند إجراءات التعامل مع المخاطر والفرص الريسك والopportunities، وأوصت إنه يجب دراسة المخاطر والفرص المرتبطة بأنشطة اختبار الكفاءة، وده عشان التأكيد على إن نظام الإدارة يحقق النتائج المطلوبة، تعزيز أهداف مقدم اختبار الكفاءة، منع أو تقليل آثار أي أخطاء محتملة، تحقيق التحسينات على نظام العمل. بالإضافة يجب التخطيط للإجراءات المطلوبة لتقليل المخاطر، والتخطيط لكيفية تنفيذ تلك الإجراءات في إدارة المخاطر، وكيفية تقييم فعالية تلك الإجراءات. كما يجب أن تكون الإجراءات لمعالجة المخاطر متناسبة مع التأثير المحتمل لتلك المخاطر على اختبارات الكفاءة. مثال للمخاطر: وضع استراتيجيات لمنع التواطؤ بين المشاركين ومشاكل ظروف النقل. بعد كده بند التحسينات، يجب تحديد واختيار فرص التحسين وتنفيذ أي إجراءات ضرورية. التحسين من خلال مراجعة مخرجات المراجعات الداخلية والإجراءات التصحيحية، واستعراض الإدارة، والاقتراحات المقدمة من الموظفين، وتحليل تقييم العملاء. يجب على مقدم اختبار الكفاءة السعي للحصول على تعليقات إيجابية وسلبية من المشاركين والعملاء لتحليلها واستخدامها لتحسين نظام الإدارة وأنشطة البي تي. يجي بعد كده بند الإجراءات التصحيحية. أولا، حالات عدم التطابق. أنت في الأول هدفك تطبق كل بنود المواصفة، فلو عندك مشكلة في تطبيق بند معين بتسمى حالة عدم التطابق، وحلها بيكون عن طريق عمل إجراء تصحيحي لكل حالة عدم تطابق. فالمواصفة ناقشت عدم التطابق وقالت: عند حدوث عدم تطابق يجب الرد على عدم التطابق واتخاذ إجراءات للسيطرة عليه وتصحيحه ومعالجة العواقب. تاني حاجة تقييم الحاجة إلى اتخاذ إجراءات للقضاء على سبب عدم المطابقة عشان ما يتكررش نفس حالة عدم التطابق، وده بيبقى عن طريق مراجعة وتحليل حالة عدم التطابق، تحديد الأسباب، وتحديد لو في حالات مماثلة، وتنفيذ أي إجراءات لازمة، واستعراض ودراسة فعالية أي إجراء تصحيحي، وتحديث المخاطر والفرص اللي تشمل الحالة دي عشان ما تتكررش تاني، وإجراء تحديثات على النظام الإداري لتصحيح الحالة دي لو لزم الأمر. بعد كده يجب أن تكون الإجراءات التصحيحية مناسبة لآثار حالات عدم المطابقة التي تم اكتشافها. كما يجب الاحتفاظ بالسجلات كدليل على طبيعة حالات عدم المطابقة والسبب وأي إجراءات لاحقة تم اتخاذها، ودليل على فاعلية أي إجراء تصحيحي. البند الفرعي قبل الأخير المراجعات الداخلية. يجب إجراء عمليات مراجعة داخلية على فترات لمراجعة نظام الإدارة والتأكد أن النظام يتوافق مع المتطلبات الخاصة بمقدم خدمات اختبار الكفاءة ومتطلبات المواصفة،
والتأكد إنه بيتم تنفيذها وتحديثها بشكل فعال. كما يجب التأكد بما يلي: تخطيط لعملية المراجعة الداخلية وتنفيذ بما في ذلك الطريقة والمسؤوليات وإعداد التقارير وعرض نتائج المراجعة السابقة. التأكد من أن عمليات المراجعة الداخلية يقوم بها موظفون على دراية بأنشطة المراجعة ومتطلبات المواصفة، وأن الموظفين دول مستقلين عن الأنشطة التي يتم مراجعتها. بعد كده تحديد معايير المراجعة وضمان إبلاغ الإدارة بنتائج عمليات المراجعة، تنفيذ التصحيحات والإجراءات التصحيحية المناسبة دون تأخير، الاحتفاظ بالسجلات كدليل على تنفيذ عمليات مراجعة داخلية. في الآخر المراجعات الداخلية بتخضع للأيزو 19011 لو حد حابب يعرف أكتر عن بنود وكيفية عمل المراجعات الداخلية بشكل أكبر. آخر بند فرعي من البنود الأساسية في المواصفة بيناقش استعراض مجلس الإدارة. يجب على إدارة مقدم اختبار الكفاءة مراجعة نظام الإدارة الخاص بها على فترات زمنية محددة، وده لضمان استقرار فعالية تنفيذ المواصفة 17043. يجب تسجيل استعراض مجلس الإدارة ومناقشة التغييرات في الأنشطة الداخلية والخارجية بمقدم اختبارات الكفاءة، تحقيق الأهداف، السياسات والإجراءات المتبعة، حالة الإجراءات من مراجعات استعراض الإدارة السابقة، نتائج عمليات المراجعات الداخلية الأخيرة، الإجراءات التصحيحية، التقييمات والمراجعات اللي بتتم عن طريق جهة الاعتماد، مناقشة حجم العمل ونطاق أنشطة اختبار الكفاءة، ملاحظات العملاء والمشاركين والموظفين، الشكاوي والطعون، فعالية أي تحسينات منفذة، كفاية الموارد، نتائج تحديد المخاطر، نتائج مراقبة البرامج اللي تمت، أي عوامل أخرى زي التدريب أو التعيينات. يجب تسجيل جميع القرارات والإجراءات المتعلقة بما يلي: فعالية نظام الإدارة، تحسين الأنشطة المتعلقة بتطبيق بنود المواصفة، توفير الموارد اللازمة، أي حاجة للتغييرات. شكرا. بعد ما الثمان بنود الأساسيين بتوع المواصفة انتهوا، يبقى ناقص بندين الملحقات، واللي بيناقشوا أنواع برامج الكفاءة والعمليات الإحصائية مع بعض الأجزاء من المواصفة ايزو 13528. والجزء ده مهم جدا لفهم متطلبات مقدمي خدمات اختبارات الكفاءة بشكل عملي على فنيات المواصفة. الجزء الأول بيناقش إن في 6 سمات أساسية بتحدد ملامح برنامج اختبار الكفاءة، وكل جزء من ال6 سمات دول وفي خيارات لكل جزء من الأجزاء دي. أول حاجة نوع النتائج المتوقعة، هل النتائج كواليتيتيف أو نوعية، وده في الاختبارات اللي النتيجة فيها إيجابية أو سلبية، يعني مثلا نتيجة اختبار كوفيد 19 أو وجود فيروس كورونا في عينة، هل إيجابية أو سلبية. أو هل النتائج المتوقعة كمية كوانتيتيف، زي مثلا قياس تركيز الجلوكوز في عينات الدم، والنتيجة المتوقعة من المعامل المشاركة نسبة مستوى الجلوكوز في الدم، يعني مثلا 90 مللي جرام لكل دي سي لتر. أو النتائج المتوقعة تفسيرية، يعني التقرير المتوقع يكون من أخصائي خبير وليكن في علم الأمراض بتشخيص عينة أنسجة ويشير إلى دلالة وجود مرض معين. تاني حاجة التكرار أو الفريكونسي، هل الاختبار أول مرة يتنفذ ولا مستمر، وإن اختبار الكفاءة مجدول بشكل منتظم. تالت حاجة طريقة توزيع العينات أو عناصر اختبار الكفاءة، هل التوزيع متزامن، يعني لو في 20 معمل مشارك في الاختبار فده يعني إن مقدم خدمة اختبار الكفاءة هيجهز 20 عينة ويتم توزيعهم في نفس الوقت لكل معمل لإجراء الاختبار، ولا طريقة التوزيع متسلسلة، يعني العينة تروح لأول معمل وبعد ما يخلص تروح للي بعده لحد ما كل معمل تخلص قياساتها. رابع حاجة عملية اختبار الكفاءة، هل العملية تحليلية أو عملية تجهيز قبل التحليل أو ما بعد التحليل، زي تفسير نتائج اختبار أو عمل تقرير لتفسير نتائج اختبار معين. خامس حاجة طريقة تحديد القيمة المحددة، أو إحنا هنسميها القيمة المرجعية الخاصة بالعينات اللي بيوفرها مقدم خدمة الكفاءة للمعمل لاختبارها، واللي عليها بيتم تقييم نتائج المعامل. هل القيمة المرجعية دي هتتحدد باستخدام مادة مرجعية عليها القيمة بتاعتها، يعني استخدام محلول فيه تركيز معروف من مادة كيميائية، فاحنا بنبقى عارفين القيمة قد ايه، وبتبقى جاية في الشهادة اللي بتيجي مع المادة المرجعية، او بيتم حسابها وفقا للمواصفة ايزو 17034 بطريقة يمكن تتبعها مترولوجيا. أو يتم تحديد القيمة المحددة عن طريق حساب قيمة توافقية من نتائج معامل اختبار عندها خبرة في مجال الاختبار
أو قيمة توافقية من نتائج كل المعامل المشاركة في الاختبار، وهنناقش كل طرق الحسابات دي بالتفصيل قدام شوية. آخر حاجة، معايير تقييم أداء المعامل المشاركة. هل هيتم التقييم بناء على رأي خبير في المجال، أو من خلال مقارنة النتائج من نتائج كل معمل مع القيمة المرجعية المعروفة، ولا مقارنة نتائج المعامل المشاركة مع بعض؟ في أشكال كتيرة لبرامج اختبار الكفاءة على الست حاجات دول، وكل برنامج بيكون ليه نظام مختلف لتحقيق أهداف البرنامج المطلوب. بعد كده المواصفة ناقشت طرق تداول العينات أو عناصر اختبار الكفاءة وإرسالها للمعامل. أول طريقة هي الطريقة المتسلسلة. يعني لو بصينا على الصورة المرفقة، ده مخطط لاختبار كفاءة لنشاط معايرة ميزان. كل معمل عنده القدرات بتاعته، وليكن مجموعة كتل كلاس E2 من 500 جرام ل 20 كيلو جرام مثلا. ومقدم اختبار الكفاءة المفروض يوفر ميزان اللي هو الارتيفاكت، فبيبعته لمعمل مرجعي للاختبار، وده بيتم لتحديد القيمة المرجعية لمعايرة الميزان في الرينج من 500 جرام ل 20 كيلو جرام. بعد كده بيتم إرسال الميزان لكل المعامل المشتركة في اختبار الكفاءة لتعيين قيم معايرة الميزان. كل معمل مشارك يختبر العينة بشكل مستقل ويقدم النتائج لمقدم اختبار الكفاءة. طريقة إرسال الميزان أو عينة الاختبار أو الارتفاكت طبقا للمخطط ده هي الطريقة الأكثر استخدام من مقدمين خدمات الكفاءة الفنية، وبيسموها مخطط مشاركة تسلسلي. طب لو اختبار الكفاءة لنشاط معايرة سنج أو كتل عيارية، في الحالة دي المعمل عندها موازين، والارتفاكت في الحالة دي بيكون علبة السنج العيارية، وبرضه بيبقى مخطط تسلسلي في الاختبار. طريقة إرسال العينات التانية هي الإرسال التزامني. يعني في حالة إن اختبار الكفاءة كان في نشاط اختبار خواص ميكانيكية لحديد تسليح، أو اختبار عينات مية لتحديد نسبة الأملاح أو المعادن فيها، في الحالة دي المعامل المشاركة عندها قدرات اللي هي أجهزة قياس أو أجهزة تحليل. ومقدم اختبار الكفاءة مسؤول يوفر عينات للقياس، وليكن مية فيها نسب مختلفة من الأملاح. في الحالة دي العينات اللي بتروح المعامل بتسمى عينات اختبار أو تيست سامبل، ومتاح تعبئة أكتر من عينة من نفس الكونتينر. وفي الحالة دي ممكن تبعت العينات كلها في نفس الوقت، وطريقة التوزيع دي اسمها توزيع تزامني، كل العينات بيتم إرسالها في نفس الوقت. والطريقة دي النوع الثاني لطرق إرسال العينات للاختبار، وفي معظم الأحيان بيتم التخلص من العينات المتبقية بعد الاختبار. الجزء ده من المواصفة بيغطي العمليات الحسابية والإحصائية اللي بيحتاجها مقدم خدمات الكفاءة. وبنحتاج العمليات الحسابية والإحصائية دي في ثلاث حاجات. أول حاجة التقييم الأولي للعينات أو عنصر اختبار الكفاءة بدراسة تجانس واستقرار العينة. تاني حاجة تحديد القيمة المخصصة أو القيمة المرجعية للعينات. تالت ورابع حاجة حساب إحصاء تقييم الأداء واتخاذ قرار بنتيجة كل معمل من معامل المشاركة. بالنسبة لدراسة التجانس والاستقرار، العينات اللي محتاجة دراسة استقرار تعتبر كل العينات، وده للتأكد إن نتائج العينات مش بتتغير مع الزمن وثابتة. وده بيتم في أحيان كتيرة قبل بدء البرنامج وبعد ما المعامل تخلص قياساتها، وأحيانا بيستمر طول فترة البرنامج. وعليه بيتم دراسة الاستقرار لقياس خواص عينات الاختبار على فترات زمنية مختلفة، وعمليات إحصائية بنعرف نحدد إذا كانت العينات مستقرة بتخدم أهداف البرنامج، ولا العينات غير صالحة ويجب استبدالها. مثال على كده، لو عندي اختبار كفاءة في نشاط اختبار فرن حراري أو أوتوكليف، تعقيم بيشتغل عند درجة حرارة 120 درجة مئوية، فالمعامل المشاركة بتبقى عندها قدرات قياس تغطي درجة الحرارة دي. ومقدم خدمة اختبار الكفاءة اختبر الفرن لتحديد القيمة المرجعية قبل بدء برنامج اختبار الكفاءة، ولما بعت الفرن للمعمل الأول للاختبار ورجع وعمل اختبار تاني لدراسة الاستقرار، لقى درجة الحرارة اختلفت وبقت 125 درجة. في الحالة دي لو الفرق كبير فالاختبار هيكون مش سليم، ولازم اختبار عينة تانية غير الفرن اللي مش مستقر لضمان استقرار خواص عينة الاختبار طوال فترة اختبار الكفاءة لكل معمل من المعامل المشاركة في البرنامج المطلوب. أما بقى العينات اللي محتاجة دراسة تجانس، هي العينات اللي بتتحضر على سبيل المثال كل العينات الكيميائية بتحتاج دراسة تجانس، بمعنى مقدم خدمة الكفاءة في برنامج تحليل نسبة الأملاح في المية بتبقى العينات عبارة عن مية فيها نسب مختلفة من الأملاح. لأي سبب ممكن نسبة من الأملاح دي ترسبت في العبوة اللي متخزنة فيها، فالمتخصص اللي بيعبي العينات في زجاجات منفصلة لإرسالها للمعامل عبى العينات، ولما بعتها للمعامل كل معمل قام بقياس نسبة أملاح مختلفة، وده نتيجة إن العبوة الأصلية العينة فيها مش متجانسة. ولقياس التجانس لازم يتم سحب مجموعة عشوائية من العينات بعد التعبئة وعمل اختبار قياس نسبة الأملاح فيها وعمل عملية إحصائية للتأكد إن العينات كلها متجانسة. وهنستعرض
طريقة الاختبار التجانس في العينات. تلخيص للي فات ده كله: دراسة كل من التجانس والاستقرار لازم تحصل على عينات لتقليل أي خطأ أو اختلاف في خصائص العينات بين المعامل، وضمان إن أي نتائج غير مرضية من المعامل تدل على إن القدرات الفنية محتاجة تحسين، مش غلط ناتج من مشاكل في عينات الاختبار الكفاءة اللي بتتوزع على المعامل المشاركة في اختبار الكفاءة. لدراسة الثبات في حالة النقط القليلة، يعني في حالة وجود 3 نقط قياس زمنية وتم قياسهم على مدة زمنية مختلفة، ورسمنا ال3 نقط دول على خط مستقيم وحسبنا ميول الخط المستقيم. في حالتنا هنا الميول طالع 1%، والقيمة دي بتشير لزيادة قليلة في القيمة المقاسة بمرور الوقت. ولتحديد إذا كان الزيادة أو النقص في القيمة المقاسة مهم ويدل على عدم ثبات عينة اختبار الكفاءة، لازم تتحسب درجة الاحتمالية أو البروبابيلتي سكور أو البي فاليو المرتبطة بالميل. إذا كانت البي فاليو أقل من الكفرج فاكتور اللي هو على سبيل المثال 5%، فده بيدل إن عناصر اختبار الكفاءة غير مستقرة بمرور الوقت. ولو كانت القيمة أكبر من 5%، يبقى عنصر الاختبار مستقر ويمكن الاعتماد عليه. البي فاليو بنحسبها باستخدام دالة لاين سيت اللي موجودة في الإكسل، ومن النتائج بنحسب ثابت التي ستاتستيك اللي هو عبارة عن قسمة السلوب على الستاندرد ايرور اللي طلع لنا في نتائج اللاين سيت. بعد كده ممكن نحسب قيمة البي فاليو باستخدام الدالة الأخيرة وقيمة الديجري اوف فريدم اللي هي n-1، وفي حالتنا اللي هي 3-1. فنعرف نحسب البي فاليو ونتأكد اللي هي لازم تكون أكبر من قيمة الكفرج فاكتور اللي هو 5%. لو أكبر يبقى العينات مستقرة، لو أقل يبقى العينات غير مستقرة، ولازم ندور على عينات تانية نستخدمها في الاختبار. دي طريقة تانية أسهل بكتير عن طريق الإكسل، بتحدد قيمة البروبابيلتي سكور على طول، بس بنحتاج نقط قياس أكتر. أول حاجة بنختار خاصية الداتا أناليسيز اللي موجودة في الإكسل من قائمة الداتا، ومنها بنختار الريجريشن فانكشن وبنحدد الإكس والواي، والإكسل بيحسب قيمة البي فاليو. وزي الطريقة الأولانية لازم البي فاليو تكون أكبر من 5% عشان نتأكد إن العينات اللي هتستخدم في الاختبار تتميز بأنها ثابتة مع الزمن ويمكن استخدامها في الاختبار. بالنسبة للبرامج اللي بتتكرر بشكل دوري وعدد المشاركين كتير، ممكن نتابع ثبات قيمة عينة اختبار الكفاءة عن طريق عرض مستمر لبيانات قياس عينات دراسة الثبات، وممكن نضيف عليهم نتائج المعامل اللي عندها خبرة في نشاط الاختبار. وده ممكن يتم عن طريق استعراض منحنى استقرار شيو هارت. بيتم حساب حد أدنى وحد أعلى للداتا المتاحة، وأي داتا بتخرج بره الحدود دي لازم يدرس أسباب خروجها من الحدود دي. والطريقة دي ممكن تساعدنا بمقارنة النتائج مع برامج اختبار كفاءة سابقة. بيتم تحديد الحد الأدنى والحد الأعلى للمنحنيين، واحد للمتوسط والتاني للمجال زي ما هو واضح في النتائج اللي على الشاشة. بعد تحديد حدود مخطط شيو هارت المتوسط والمجال بيتم رسمها بيانيا ووضع الحدود زي ما هو موضح في الرسم، وبنبدأ نرسم على الرسم البياني النقاط المختلفة. الرسم البياني اللي على الشاشة بيوضح إن كل النقط اللي اتقاست كلها داخل الحد الأدنى والحد الأعلى، وده بيدي مؤشر على إن النتائج مستقرة وثابتة مع الزمن. الرسمتين اللي قدامنا بيبينوا بوضوح إن العملية مستقرة إلى حد كبير، وبالطريقة دي ممكن نراقب أداء ثبات عنصر الاختبار. في الحالة دي واضح جدا إن في حيود موجهة، يعني القيمة بتختلف بشكل ثابت مع الوقت. في الحالة دي واضح جدا إن في حيود ثابت عمل خطوة أو ستيب في القيمة الخاصية اللي بتتقاس، ولازم يتم دراسة الحيود أو الفرق ده إيه أسبابه. أما هنا فنتائج النقطة رقم 8 بتوضح إن كان في زيادة في مجال التكرار في قياس النقطة دي، وده ممكن نتيجة اختلاف طريقة القياس أو قلة القدرات الفنية للموظف اللي قام بعمل القياسة دي. بعد كده دراسة التجانس، وزي ما قلنا ده بيتم على عينات اختبار الكفاءة اللي بتتوزع بالتزامن. يعني عندي مادة وتم تعبئتها لإرسالها للمعامل المشاركة، فلازم نتأكد العينات دي متجانسة، وده بيتم إننا بنقيس مجموعة عينات اتنقوا بشكل عشوائي بعد التعبئة، وبنعمل اختبار للعينات المتنقية في نفس الفترة الزمنية للتأكد إن العينات متجانسة وجاهزة للإرسال للمعامل. دراسة التجانس بيتم عن طريق الاناليسيس اوف فاريانس او تحليل التباين في النتائج اللي بيسمى انوفا ستادي، وده ممكن يتعمل ببساطة على الاكسل عن طريق الداتا اناليسيس. وبعد كده بنختار انوفا سنجل فاكتور وبنختار الداتا الخاصة بنتائج التجانس،
والاكسل بيحسب عاملين اساسيين. الاول البي فاليو، وده لازم يكون اكبر من عامل التغطيه او الكفرج فاكتور اللي هو في معظم الحالات 5%. وتاني عامل الاف تيست فاليو، وده مؤشر يستخدم لتقييم اذا كان القيم المتوقعه لمتغير او قياس معين من ضمن مجموعه قياسات تانية تختلف عن بعض ولا في تجانس. وعشان نقرر اذا كانت الداتا متجانسه ولا لا، لازم قيمه الاف تكون اقل من قيمه الاف الكريتيكال، ودي بتيجي من جدول الاف تيست، ولكن الاكسل بيديني قيمه الاف كريتيكال مع المتغيرات التانية. في مثال هنا على قياس 10 عينات مختلفه وكل عينه اتقاست 3 مرات، بالتالي عندنا 30 نقطه مختلفه. لما عملنا الوان واي انوفا على الداتا، احنا بنهتم بثلاث قيم في النتائج. اول قيمه البي فاليو، وده طلع اكبر من 5%، والقيمتين التانيين اللي هم الاف فاليو والاف كريتيكال. والنتائج بتوضح ان قيمه الاف اقل من قيمه الاف كريتيكال، وكده ممكن نحكم على النتائج دي انها متجانسه، وممكن نعتمد على العينات دي في اختبار الكفاءه. هنا هنتكلم عن بعض ملاحظات المواصفه ايزو 13528. اول حاجه مواصفه الايزو 17043 بتوصي ان لازم يكون في خبره احصائيه عند مقدم برامج اختبار الكفاءه. بمعنى تاني، في وظيفه احصائي في المواصفه، ودي وظيفه لازم يكون بيها مخصص مدرب في العمليات الاحصائيه لاختبارات الكفاءه. وبالنسبه لبعض التطبيقات لازم يكون الاحصائي ده معاه درجه علميه في الاحصاء او في التعامل مع الداتا المختلفه. تاني حاجة من الملاحظات المهمة هي برامج الكمبيوتر اللي بيتم استخدامها، وفي معظم الحالات استخدام برنامج الإكسل مقبول جدا، ولكن بشكل عام لو تم استخدام إكسل أو أي برنامج تاني زي الآر أو البايثون، لازم يتم التحقق من إن المعادلات مكتوبة مظبوط وبتتراجع بشكل دوري لضمان إنها سليمة وما حصلش فيها أي مشاكل. بعد كده تحديد القيمة المعينة، ودي القيمة الخاصة بعنصر أو عينة اختبار الكفاءة، واسمها القيمة المعينة عشان دي اللي بيعينها مقدم اختبار الكفاءة. احنا هنا في كورس هنقول عليها قيمة مرجعية. من أهم الحاجات اللي فيها عمليات حسابية هي تحديد القيمة المرجعية واللا يقين المعياري الملازم ليها، الخاصة بعينات مقدم اختبار الكفاءة، واللي بتكون أساسية في مقارنة وتقييم نتائج المعامل المشاركة في الاختبار. في 5 طرق لتحديد الثوابت دي، واختيار طريقة تحديد القيمة المرجعية مسؤولية مقدم اختبار الكفاءة. طرق تحديد القيمة أو القيمة المرجعية تتشابه إلى حد كبير مع الطرق المستخدمة لتحديد قيم خصائص المواد المرجعية المعتمدة الموجودة في الأيزو جايد 35. ال5 طرق لتحديد قيم عينات اختبارات الكفاءة واللا يقين هي: أول حاجة الفيرميوليشن أو التكوين، تاني طريقة مادة مرجعية معتمدة، تالت طريقة نتائج من معمل واحد، رابع طريقة قيمة توافقية من معامل ذو خبرة، آخر حاجة قيمة توافقية من نتائج المشاركين. بشكل عام يمكن حساب القيمة المعينة أو القيمة المرجعية باستخدام المعادلة الأولى اللي على الشاشة، بالاعتماد على القيمة المقاسة في مرحلة توصيف عينة الاختبار، وهي الإكس كاركترايزيشن، بالإضافة إلى مجموع كل من الحيود في القياس نتيجة اختلاف التجانس، ونتيجة عدم ثبات العينة، ونتيجة عدم الاستقرار أثناء ظروف النقل. وبخصوص تحديد قيمة اللا يقين لقيمة مقدم خدمة الكفاءة، ممكن تتحسب باستخدام المعادلة التانية، وبتعتمد بشكل أساسي على قيم اللا يقين المعياري أو الستاندرد انسرتينتي للبنود اللي شاركت في تحديد القيمة المعينة. المواصفة برضو ناقشت إن بعض المصادر لتحديد القيمة المرجعية واللا يقين ممكن تكون قليلة جدا ومش هتأثر على القيمة النهائية للقيمة المرجعية أو اللا يقين، وده متوقع في حالات كتيرة في جزء استقرار العينات. يعني مثلا اختبار كفاءة فنية لمعايرة سنج عيارية، فالطبيعي السنج دي متصنفة ومحفوظة بشكل تخليها مستقرة لسنين كتيرة. في الحالة دي قيمة الحيود واللا يقين الناتجة عن عدم الاستقرار أو ظروف النقل وتداول العينات ممكن تتلغيها عشان ملهاش تأثير على النتائج اللي هتستخدم كقيم مرجعية أو قيم لا يقين تخصها. أول طريقة ناقشتها المواصفة وهي الفورميوليشن أو التكوين أو التحضير، وده بيكون عن طريق تحضير عينة اختبار الكفاءة عن طريق خلط المواد بنسب معروفة، والخلط ده بيؤدي لاختلاف الخصائص بنسب محددة، أو عن طريق إضافة نسبة محددة من مادة إلى مادة أساسية. وفي الحالة دي بيتم حساب القيمة المرجعية عن طريق حساب أجزاء الخصائص المستخدمة. والطريقة دي قريبة من طريقة استخدام مادة مرجعية اللي هنناقشها في الطريقة التانية، وده بيرجع لأن القيمة المحددة أو القيمة المرجعية بيتم تحديدها من معمل واحد. أمثلة على اختبارات الكفاءة اللي بتستخدم النوع ده زي مثلا قياس بقايا المبيدات في المية والفواكه والخضروات والحبوب،
أو تحديد تركيز النيترات في عينات مية لاختبار جودة المياه. في الحالة دي مقدم اختبار الكفاءة لازم يوفر عينات بتركيزات معروفة من النيترات، وده بيكون عن طريق وليكن وزن 1 جرام من ملح النيترات النقي على سبيل المثال نترات البوتاسيوم. بعد كده بيدوب ملح النيترات في 1 لتر من المياه المقطرة للحصول على محلول عياري بنسبة معلومة من نترات البوتاسيوم. وبعد كده بيتم حساب تركيز النيترات في السائل المحضر عن طريق الحسابات. يعني الوزن الجزئي لنترات البوتاسيوم حوالي 101.1 جرام لكل مول، والنترات نفسها لها وزن جزئي يبلغ حوالي 62 جرام للمول. يعني كل جرام نترات بوتاسيوم يحتوي على 62 على 101.1 جرام من النترات. وبعد كده بيتم حساب تركيز النترات في المحلول عن طريق قسمة تركيز النترات في نترات البوتاسيوم على كمية المية اللي هي 1 لتر، وبالتالي بيطلع التركيز 613 من 1000 جرام لكل لتر. وبتكون دي القيمة الناتجة من التوصيف، وبنضيف عليها الأجزاء الناتجة من التجانس والثبات لتحديد القيمة المرجعية للعينات اللي هتستخدم في اختبار الكفاءة، زي ما وضحنا في المعادلات اللي كانت في السلايد اللي فاتت. تاني حاجة باستخدام مادة مرجعية معتمدة، وده في حالة استخدام مادة مرجعية معتمدة ال CRM Certified Reference Material كعنصر اختبار الكفاءة. بيتم استخدام القيمة المعتمدة كقيمة معينة لاختبار الكفاءة. ومشاكل استخدام مادة مرجعية معتمدة بتكون في التكلفة، وده بيرجع إن مقدم اختبار الكفاءة لازم يزود كل معمل مشارك في الاختبار بعينة، وده مكلف جدا. خلينا نوضح إن المادة المرجعية المعتمدة بيتم إنتاجها في معامل معتمدة ايزو 17034، وبتاخد وقت لحساب التجانس والثبات مع الزمن لفترات ممكن توصل لسنتين، وده بيأثر على سعرها مقابل الكمية بتاعتها. ده بيبقى من الصعب خصوصا في برامج اختبار الكفاءة اللي فيها مشاركين كتير والعينات إتلافية، فبتحتاج توفر لكل معمل عينة. تاني مشكلة الاستقرار على المدى الطويل لو العينات هيتم توزيعها بالتوالي. وآخر مشكلة المادة المرجعية المعتمدة بيكون صعب إخفاء بيانات وهوية العينات، وده بيرجع إن المواد المرجعية بيكون ليها قيم صحيحة وبسهولة لو معمل عنده خبرة ممكن يتوقع قيمة العينة قبل اختبارها. ولكن أهم ميزة لاستخدام مادة مرجعية معتمدة إن القيمة المرجعية واللا يقين بتبقى موجودة مع شهادة المادة، وده بيسهل على مقدم اختبار الكفاءة عملية تحديد القيمة المرجعية. مثال لبرنامج اختبار كفاءة وقياس تركيز الرصاص في عينات التربة. مقدم اختبار الكفاءة بيقدم مادة مرجعية معتمدة لتربة بتركيز رصاص معتمد وليكن 100 مللي جرام لكل كيلو جرام، ودي بتكون القيمة المخصصة أو المرجعية لعينة الاختبار. تالت طريقة نتائج من معمل واحد، وهنا المواصفة بتناقش إن يمكن تحديد القيمة المرجعية بواسطة معمل واحد باستخدام طريقة مرجعية مع حسابات اللا يقين والتتبع الميثودولوجي. في الحالة دي بيتم تحديد القيمة المرجعية لاختبار الكفاءة عن طريق مقارنة مع نتائج عينة مرجعية. أول حاجة للوصول للقيمة المرجعية بيقوم المعمل الوحيد بإجراء سلسلة من القياسات على عنصر أو عينة اختبار الكفاءة باستخدام نفس طريقة القياس، وبيتم حساب القيمة المرجعية بجمع القيمة المعتمدة على العينة اللي بيستخدمها المعمل للتأكد من نتائج قياساته، بالإضافة إلى الفرق بين متوسط النتائج لعينة اختبار الكفاءة والقيمة المعتمدة اللي عنده. بنفس الطريقة بيتم تحديد قيمة اللا يقين المصاحبة في القياس بناء على قيمة اللا يقين للعينة المرجعية بتاعة المعمل واللا يقين في الفروق زي ما هو واضح في المعادلة التانية. المواصفة اتكلمت على إن في حالة تعيين قيمة مرجعية قبل بدء اختبار الكفاءة لازم يتم التحقق من القيمة المرجعية بعد انتهاء الاختبار من كل المعامل المشاركة باستخدام نفس طريقة القياس. والأهم إنه يجب أن يكون الفرق بين القيم أقل من ضعف قيمة اللا يقين المتحددة من الأول، وغير كده لازم التحقق في أسباب الاختلاف ده واتخاذ الإجراءات المناسبة، زي استخدام طريقة بديلة لتحديد القيمة المخصصة واللا يقين أو إلغاء نتائج اختبار الكفاءة أو إعادتها. بس نخلي بالنا إن أحيانا يمكن حدوث فرق أكبر من ضعف اللا يقين عن طريق الصدفة، ودي بتحصل مرة واحدة كل 20 قياسة، فلازم نحط في الاعتبار إلغاء القيم الشاذة من القياسات. المواصفة ايزو 13528 اللي بتناقش الحسابات الإحصائية عاملة مثال لحساب القيمة المرجعية واللا يقين بطريقة نتائج من معمل واحد. هحط الاكسل شيت بتاع المثال في المرفقات. رابع طريقة القيمة التوافقية من معامل خبرة. يمكن تحديد القيمة المرجعية بتحديد قيمة توافقية من نتائج المعامل اللي عندها خبرة، يعني معامل معتمدة أو دخلوا الاختبار ده قبل كده أو معامل
معاهد معايرة ناشرين قدرات قياس. بيتم تحضير عينات اختبار الكفاءة وتجهيزها للتوزيع على المشاركين، وبيتم اختبار بعض العينات بشكل عشوائي وإرسالها للمعامل الخبيرة لاختبارها وإرسال النتائج واللا يقين لمقدم خدمة اختبار الكفاءة لحساب القيمة المرجعية واللا يقين لاستخدامها في تقييم نتائج باقي المشاركين. مثال للعملية الإحصائية هنناقشها في الطريقة الخامسة. آخر طريقة اللي هي الطريقة الخامسة لتحديد القيمة المرجعية بتكون عن طريق تحديد قيمة توافقية من نتائج المشاركين، ودي بتكون متوسط حسابي أو وسيط أو متوسط بعد إزالة النتائج الشاذة بناء على نتائج كل المشاركين في اختبار الكفاءة. ومزايا الطريقة دي إن مش لازم عمل قياسات إضافية للحصول على القيمة المرجعية زي الطرق التانية، وكمان لما النتيجة التوافقية تكون من نتائج المعامل المشاركة بعد عمل حسابات إحصائية بتكون بتمثل غالبية النتائج. أما مشاكل الطريقة دي بتتلخص في إن لو النتائج معظمها نتائج مش متسقة فالقيمة التوافقية مش هتبقى بتمثل خصائص عينة الاختبار، وده هيزود الله يكون في العينة. مثال على قيمة الإجماع من المشاركين في اختبار كفاءة لقياس الأس الهيدروجيني أو البي اتش فاليو في محلول. مقدم اختبار الكفاءة بيوزع عينات على المشاركين، وبعد القياس بيجمع قياسات الأس الهيدروجيني من جميع المشاركين أو المعامل المشاركة. بعد كده بيتم تحليل النتائج إحصائيا وبيتم تحديد القيمة التوافقية لاستخدامها كقيمة مرجعية لتقييم أداء المعامل المشاركة. المواصفة ايزو 13528 عاملة مثال لحساب القيمة المرجعية واللا يقين بطريقة قيمة توافقية من نتائج من 34 معمل مشارك، ونفس المثال ممكن يتطبق على الطريقة الرابعة اللي تخص قيمة توافقية من معامل خبرة. هحط الاكسل شيت بتاع المثال في المرفقات. الطرق اللي فاتت في تعيين القيمة المرجعية متصممة لاختبارات الكفاءة اللي فيها قياسات، ولكن بخصوص اختبارات الكفاءة النوعية بيتم تحديد قيم عينات اختبار الكفاءة عن طريق تقييم الخبراء، استخدام المواد المرجعية، تحضير عينات الاختبار من عناصر قيمها معروفة. أمثلة لاختبارات الكفاءة النوعية زي تحديد الميكروبات في عينات المية، وعليه بيتم تزويد المعامل بعينات مية تحتوي على أنواع مختلفة من البكتيريا، والاختبار بيكون تحديد وجود ونوع البكتيريا في عينة المية، والنتائج بتكون على سبيل المثال في بكتيريا ونوعها سالمونيلا. القيمة المرجعية في الحالة دي بتبقى بناء على حكم الخبراء أو إجماع معامل الخبراء. مثال تاني زي فحص المخدرات في عينات بول، فبيتم توزيع مجموعة من عينات البول على المعامل لاختبار المخدرات، والاختبار بيكون تحديد وجود عقاقير معينة زي المواد الأفيونية أو الأنفيتامينات. مثال تاني زي تحديد فصيلة الدم، فبيتم توزيع عينات الدم على معامل ولتحديد فصيلة الدم، على سبيل المثال نوع الدم A أو B أو AB أو O أو RH، فدي مش مفيش فيها قيم، فدي برضو مثال من أمثلة اختبارات الكفاءة النوعية. مثال كمان زي التعرف على الفطريات في العينات البيئية. كل الأمثلة دي بتكون اختبارات نوعية. بعد كده يجي تقييم الأداء، وده علشان نقرر إيه المعامل اللي نتائجها مقبولة وإيه المعامل اللي محتاجة تحسينات عشان نتائجها تبقى مقبولة. بيبقى في معادلات بنطبقها على نتائج عشان نقيم الانحراف عن القيمة المرجعية لعينة اختبار الكفاءة. أول مؤشر لتقييم الأداء هو حساب الفرق بين نتائج المعمل المشارك والقيمة المخصصة أو المرجعية اللي تخص عينة الاختبار، واللي اتكلمنا على طرق تحديدها. ممكن حساب الفرق المطلق كنسبة مئوية لنتيجة المعمل. المعادلة اللي قدامنا واضح فيها إن الفرق بيتحسب بين نتيجة المعمل ونتيجة البي تي، وبيتم حساب قيمة الفرق لكل معمل مشارك، وأحيانا لو في أكتر من عينة قياس في الاختبار بيتم تحديد قيمة مؤشر الأداء لكل النقط لكل معمل. وطريقة التقييم بتكون لو الفرق ده أقل من أو يساوي قيمة الانحراف المعياري للنتيجة المرجعية اللي تخص مقدم اختبار الكفاءة، بتكون النقطة دي ناجحة، ولو أكتر منها بتكون نتيجة المعمل في النقطة دي نتيجة غير مقبولة. أهم ميزة في المؤشر ده إنه بيدي مقياس مباشر لمدى بعد النتيجة عن القيمة المخصصة أو القيمة المرجعية، ومفيد للمقارنات البسيطة والمباشرة. المؤشر اللي بعد كده اللي هو الزد سكور أو درجة زد، وبيتم حسابه من خلال المعادلة اللي باينة، وبيبقى تقييم الفرق بين نتائج المعمل المشاركة والقيمة المرجعية مقابل الانحراف المعياري لتقييم الكفاءة أو عينة البي تي.
وعليه تقييم الأداء بيتم لما يكون الزد أقل من أو تساوي 2 فالنتيجة مقبولة، من 2 ل 3 النتيجة بتبقى مشكوك فيها، أكتر من 3 النتيجة غير مقبولة. المؤشر اللي بعد كده هو الزد داش سكور. الزد داش يشبه الزد ولكن مع السماح بإدخال قيمة اللا يقين الخاصة بالبي تي في الحساب، وبيتحسب بناء على المعادلة اللي قدامنا، وطريقة التقييم زي طريقة تقييم الزد. بيتم استخدام مؤشر تقييم الزد داش في تقييم نتائج اختبار الكفاءة في حالة توافر نتيجة لا يقين مع القيمة المرجعية، وبالتالي المؤشر ده بيكون أشمل من الزد. المؤشر اللي قبل الأخير وهو الزيتا سكور، وبيتم حسابه بالمعادلة اللي باينة من خلال تقييم الفرق بين نتيجة المعمل المشارك والقيمة المرجعية بتاعة البي تي مقابل اللا يقين القياسي المجمع لنتيجة المشارك والقيمة المرجعية. بيتم تقييم الأداء بنفس طريقة تقييم مؤشر زد وزد داش. بيتم اللجوء لمؤشر زيتا في الحالات اللي فيها تم تحديد اللا يقين للقياسات من المعامل المشاركة، والمؤشر ده بيقيم النتائج واللا يقين الملازم ليها لتحديد أداء المعمل في اختبار الكفاءة. آخر مؤشر تقييم هو الاي ان سكور زي الزيتا بالظبط، مع اختلاف ان قيمة اللا يقين الشاملة او الاكسباندد انسرتينتي مش اللا يقين القياسية او الستاندرد انسرتينتي زي مؤشر زيتا. وبالنسبة للتقييم النتيجة مقبولة لو أقل من 1 وغير مقبولة لو أكبر من أو تساوي 1. بشكل عام كل ما النتيجة تقرب من الصفر تعتبر في أحسن حالاتها. بيتم استخدام الاي ان سكور في برامج اختبار الكفاءة لأنشطة المعايرة بشكل أكبر. في الجزء ده هنناقش مثال عملي لاستخدام مؤشر تقييم أداء لاختبار كفاءة لعدد 15 معمل مشارك باستخدام الاي ان سكور. ده اختبار كفاءة لمعايرة سنجة عيارية، والعينة دي اللي قيمتها 500 جرام. مقدم اختبار الكفاءة عنده قيمة الاسايند فاليو والاسايند انسرتينتي، وكل معمل استلم العينات واخد قياساته ورجع العينات لمقدم اختبار الكفاءة ومعاها قيمة القياس واللا يقين المصاحبة لكل قيمة. تم تحديد مؤشر قياس الأداء باستخدام المعادلة بتاعة الاي ان والنتائج في العمود الأخير، وزي ما هو باين إن كل المعامل نجحوا في الاختبار ما عدا المعملين أرقام 5 و13 محتاجين يحسنوا نظام القياس بتاعهم. والرسمة اللي تحت بتوضح شيورت تشارت لمقارنة أداء المعامل ببعض، وبتبقى جزء من التقرير النهائي للاختبار. في معظم الأحيان بيبقى فيه أكتر من نقطة قياس في اختبار الكفاءة عشان تقييم أداء المعامل في مدى معين، فبالتالي كل معمل بيقيس أكتر من عينة تغطي الرينج المطلوب، وفي التقرير النهائي بيكون مطلوب مقارنة بين نتائج المعامل مع بعض لكل النقط، وبتكون المقارنة دي على شكل رسم بياني زي الرسم الموجود هنا. ومن الرسم واضح إن المعمل 2 منجحش في نقطة القياس الأولى، والمعمل رقم 6 منجحش في نقطة القياس الرابعة. في نهاية الدورة أحب أشكر حضراتكم على حسن الاستماع، وأتمنى تكونوا استفدتم من الدورة، برجاء متابعة الدورات التانية اللي قدمناها واللي هنقدمها في المستقبل. لأي استفسارات أو مساعدة تخص محتوى الدورة التدريبية أو عملية الاعتماد برجاء التواصل على عنوان البريد الإلكتروني، وطرق التواصل الأخرى موجودة في وصف الدورة. برجاء تقييم الدورة التدريبية وإعطاء ملاحظاتك واقتراحاتك من خلال الرابط اللي موجود في الوصف. تقييمك بيساعدنا على تحسين الدورات المستقبلية. في حالة وجود أي أسئلة على محتوى الدورة راسلنا بالبريد الإلكتروني موجود في الوصف، وهنتواصل معاك بإذن الله في أقرب وقت. في حالة إرسال إيميل برجاء كتابة استفسار بخصوص دورة الأيزو 17043 في الإيميل سبجكت. وشكرا لحضراتكم.